إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكملو الإكزام ديالنا، إكزام fin de formation 2019 travaux pratiques filière électromécanique du système automatisé niveau technicien spécialiste. Donc partie الأولى شفنا la logique câblée، donc le démarrage، شفنا schéma de commande. اوكي، اصلا ما درتش الشيما دو بويسونس، يعني راه ساهله، حتى السينياليزاسيون راه ساهله. المهم حنا عندنا الكوموند هي اللي فيها الاشكال. دونك البارتي الثانيه، سوا ان شاريو devant effectuer des allers et retours entre deux bouteilles G et D. Ce chariot est obligatoirement en position repos à gauche avant le démarrage. Donc عندنا هذا السيستم اوتوماتيزي. دونك عندنا واحد الشاريو كيمشي افون اي دروا باش يخدم ليا الشاريو في ليطا انيسيال، خاص يكون في بوزيسيون غوش. اوكي، دونك description de fonctionnement. نشوفو description de fonctionnement. Trois boutons poussoirs C1, C2 et C3 ont utilisé. Si C1 est actionné, le chariot exécuté un aller et retour. Siècle 1. Un retard de 5 secondes est prévu avant le départ vers le droit. اش كيقول هذا الشيء؟ قال لك ملي ابوي على البوطون بوسوار اس 1 سي 1 اش غادي يوقع؟ الموتور يدير اكسيون، هذاك الشاريو يتاكسيونا اكزيكوتي ان سيكل الي روتور، يمشي ويرجع. ولكن اكونديسيون خاص منين ابوي على سي 1 يتاكسيتا واحد طومبوريزي ديال 5 سكوند قبل ما يتحرك الشاريو. دونك هذه مفهومه. دونك si C2 est actionné, le chariot exécuté 2 allers-retours. Siècle 2. C'est-à-dire juste 2 allers-retours. Si C3 est actionné, le chariot est exécuté 1 aller-retour. Siècle 3. Un arrêt de 7 secondes est prévu en butée à gauche. Donc, اش كيقول هادشي؟ هاد منين ابوي على سي 3 يتاكسيونا الشاريو الاول، ولكن يدير غي الي اي روتور، يدير وحده ياك ديال السيكل 3. ولكن عندك واحد لاري ديال 7 سكوند اي بريفو اون بوتي غوش. اوكي، يبقى حابس 7 ديال لي سكوند عاد يتحرك. دونك لي كيسيون الأول: établir sur votre feuille d'examen le tableau d'affectation des entrées et des sorties de l'automate utilisé. Donc السؤال هذا سهل، عيش من يد النظار ما نضيعوهاش. دونك لي زونطري قلنا هما لي كابتور، دونك هما لي كابتور، و لي سورتي هما لي زاكسيونور. دونك شحال عندنا من كابتور؟ عندنا البوزيسيون غوش، بوزيسيون دروا، وهاد لي 6 boutons poussoirs, 3 boutons poussoirs, SC1, C2, C3. Donc les entrées هما هادو. Donc les entrées ديالنا عندنا G يعني gauche, droit, C1, C2 et C3. sortie الموتور كيمشي دروا للغوش، سوا نديرو له KM1 افون، اولا نديرو له الدروا. هنا نديرو دروا، المهم نديرو KM حيت الموتور، حيت هذاك الشاري كيتحكم فيه الموتور. دونك غنديرو KM افون et KM2 arrière. Ok,
دونك دابا الكرافسات ديالنا هو اللي عندنا فيه مشكل. دونك هنا عندنا 3 ديال لي بوطون بوسوا. دونك غنديرو كونفيرجونس اون او ولا ديفيرجونس اون او. اوكي دونك عندي 3 سواء ابوي على البوطون سوا سي ا ولا سي 2 ولا سي 3. دونك ندير الاو. اوكي دونك عندي الاو سي 1 اولا سي 2 اولا سي 3. سي 1 سي 2 و سي 3. دونك قلنا ملي بغيت السيستم يخدم لي في الاول شنو خاصني ندير؟ يمشي الي روتور ياك، يمشي الي روتور، ولكن خص واحد الروطار ديال طومبوريزي اللي هو شحال غنشوفو شحال 5 سكوند. دونك 5 سكوند غادي يقلع من الغوش. دونك si C1 est actionné, le chariot exécute un aller-retour, siècle هذا السيكل الأول. Un retard de 5 secondes est prévu avant le départ vers le droit. Ok. دونك مزيان. هنا اش غادي يوقع؟ سوا نديرو مثلا هاد الكراسات، سوا نديرو هكا، سوا نقسموه على 3، كل كراسات نديروه بوحدو. دونك نخدمو هكا. هادي هنا عندنا قلنا طومبوريزي، هنا تي نكتبها T1 سلاش ليطاب هادي غنسميها X2 سلاش 5 سكوند. هادي عندي ليطاب هي 1 2 وهادي 1 هادي 3. دونك في هاد ليطاب هادي الموتور هنا عادي يدير الشارع غادي ديبلاصا، يدير هنا يمشي للدروة. دونك هنا الدروة دي بلا يوصل الكابتور دو بوزيسيون اللي هو هذا الدي. دونك خصو يرجع اريير، يمشي افون جوسكا اريير. دونك هنا نديرو هنا افون، منديروش الدي، افون افون، وهنا لا يوصل لينا قلنا للدي يرجع اريير. دونك اريير عادي داكشي. اوكي الاخوان، دونك السيستم ديالي كملتو. دونك ملي يوصل ليا قلنا الاس هنا يوصل للجي خصو يحبس. دونك الجي غادي يحبس ليا هاد الشيء. متفقين؟ دونك وهذه هي البرونش ديالي، ها هي ساد بلاش. دونك دابا نشوفو الثانية اش قال لك منين ابوي على سي 2 شنو يدير؟ ياكسيوني لو شاريو اكزيكوت دو الي روتور، يمشي ويجي ويولي يمشي ويجي. دونك هنا شنو غادي ندير؟ ندير ان كونتور ياك.
دونك غادي نرسم لي زيتاب ديالي، وهادو ايطاب هادي وهادي. طوال الفيديو ماشي مشكل، المهم هي نفهمو هادشي اش كاين. هنا لا طومبوريزي نديرو تي ان. دونك كيفاش غادي هنا خصنا نديكلاريو كونتور ديالنا. دونك مزيان هاد ليطاب هادي نسميها 3. هنا 4، هنا 5. مزيان. هنا يمشي الي ياك، يمشي قلنا يدير جوج ديال السياق، يدير الي او جو. هنا افون اريير، افون اريير. هنا نديكلاري الكونتور ديالي. الكونتور شنو ندير فيه؟ سي دو بوين او ايغال سي بلس 1. سي بلس 1. اوكي. هنا غنقول له الا كانت سي صغار من، مثلا هنا الا كانت سي صغار من جوج، سي صغار من جوج، فين تمشي؟ سير ليا ليطاب 1. هنا الا كانت سي صغار من جوج ما خصوش يمشي ليطاب 1، خصو يعاود. دونك فين خصو يمشي؟ الا كانت صغار من جوج خصو يرجع، خصو يمشي من هنا ويرجع ويولي يعاود السيستم ديالي، تعاود هادشي جوج مرات. وإلا كانت سي كبر من جوج خصو يمشي ليطاب 1، سير لواحد. متفقين معايا؟ دونك هنا حتى هنا نرجعوها لواحد. مبغيتش نجمعهم كاملين ونرجعهم لواحد، غير باش نختصروا صافي، مبقاوش نخدموا دائما ميثود واحده. دونك بقات لنا البارتي الثالثه. البارتي الثالثه اش كتقول؟ سي 3. دونك خصنا، دونك شنو قالك سي 3 est actionné, le chariot exécute un aller-retour. هذا سي 3. ولكن تكون واحد لاري، un arrêt de 7 secondes est prévu en butée gauche. من ابو الى سي 3 يبقى حابس الشاريو، يبقى حابس واحد 7 ديال السكوند غادي يديبلاصا جوسكا بي. دونك ساهل هادشي. دونك خصني شحال من ايطاب؟ 3. هادي ديال طومبوريزي، هادي يدير فيها لافون، هنا يدير لاريير. خصني لي زاكسيون، بيان سور لي زاكسيون الاولى افون. هنا طومبوريزي، هنا لاكسيون ديال لافون، هنا لاكسيون ديال اريير. كما كتشوفوا الاخوان الجرافات ساهل، ما فيه حتى شي حاجه. دونك هنا لي ترانزيسيون، هنا نسيتو واحد القضيه. الكونتور ديالي خصني ندير له لينيسياليزاسيون. ملي يرجع ليطاب 0 خصو ندير له لينيسياليزاسيون، حيت غيبقى ميموريزي دو بوين او ايغال سي 0. اوكي. دونك مزيان. دونك اش غادي ندير؟ هنا عندي ليطاب 5، هنا ليطاب 6، ليطاب 7، ليطاب 8. دونك هنا طومبوريزي تي 2، حيت هنا عندنا طومبوريزي اخر. دونك هنا اش غادي ندير؟ دونك ندير هادي بحال. دونك تي 2 سلاش
هاد تي دو هو عندنا طومبوريتي، شحال هادي من طومبوريتي، الطومبوريتي الثانية هنا سلاش إكس 6 ليطاب 6 سلاش هذاك لو طون اللي أنا باغيه يكونطي ليا 7 سكوند. دونك مزيان هنا يمشي ديبلاسا افون جوسكا دي، هنا اريير جوسكا، هنا اريير جوسكا جي جي. وبيان سور هنا نرجعو الكراسات ديالنا ليطا انيسيال، نرجعو ليطاب ولكن واحد الحاجة نسيتوها، واحد القضية اللي مهمة بزاف هي الكونديسيون انيسيال اللي قالوا لينا في الاول. شنو قالوا لك؟ قال لك اوبليغاتوارمون اون بوزيسيون روبو ا غوش افون لو ديماراج. دونك خاص ضروري جي تكون ديتيكتيا، يعني الشاريو يكون في البوزيسيون روبو. دونك هنا ندير جي نكتب هذا باش مزيانة، هنا جي هنا جي جي وهنا جي. دونك خاص لي كونديسيون بجوج تكون جي يعني شاريو بوزيسيون روبو ونابوي على سي 3 او سي 2 او سي 1. دونك الاخوان هو هذا الجرافات ديالنا، نتمنى تكونوا استفدتوا. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.